وويلا قاليلي يا يما يموت الليل يا يما دفان الهجر يما بحر وين يا يما يا يما يا يما يا يما عذب على هالنضيعون يا يما يا يما يا يما يا يما يا يما القلب للدار ما يرضى يهدني يا يما والله بعازتك يما بعايدني يما والله بعازتك يا يما من ختنا والقلب ذايب من ختنا ودليل السهم صابه يا خويا دليل السهم صابه من ختنا صفتها الدار وحش ابويا ابويا صفدها الدار وحشه من ختنا اصيحا والصدى يرجع علينا بعد والله ما هو على يمر دليل بنار يتقلب على يمر ويحزن فراق خواني على يمر يا شيال الاخت والله يا شيال الاخت والله على يمر ود عنها وبعد ما ترد لي يا ود عنها وبعد ما ترد لي مر بينا شايل نعش ختنا ابويا يا ابويا مر بينا يا شايل نعش ختنا مر بينا وصفتها الدار وحشه انا مر بينا خويا نتذكر بيتك من ربينا يوم العيد قعدتنا سويه مع زينب احتاجت الحسين سمعت قالت والاخت عزيزه اي والله الاخت كل اخوه عندها يدللوا الاخت كل اخوه عندها يدللوا يقعدون وياها ويصبحوا ابويا وبكلمة الخوة يونسوها تفضل لي إلى العاب وأخويا يا أخويا يا أبويا يوج عنا عيون ابن الموات يوج عنا يا أبويا يا أخويا نايل أبويا طفينا ولقينا البيت خالي أبويا خالة وأنا تونا عرفت عزة ودلالي يا ناس بيت وصفة من الغالي لا أبويا يا ابويا بعد والله لكل من ودع عزيزه لكل من ودع الوالده ونتاسى بالزهراء روحي
أنا يوم مر يومين يوم حسباني الفرقة يومين لا من أبويا دار الفرقة أبويا طول السنين على براقك يا يما ما نامت العين يا يما يا ابويا مشتاق لك يا عزيزة قلبي يا يما اسمع من تسمع خبر الوالدة شي يصير فيك اسمع ما ادري الشك وبس روحه اصطاحت قالوا للعزيزة الوالدة ماتت انا قالوا لي العزيزة الوالدة ماتت ام ليش بساعة مستعجلة راحت عساها الروح لا ظلت ولا عاشت يما الله بعون كل من فاقد اليتيم شلون حاله خلاف انا ابويا انا طفل البيت اصيح بصوت والله طفل البيت اصيح بصوت والله انا صيحا وصته يرجع علي يا يما الحسين جلس عند الزهراء الله يشكي حال الخوات زينب وقيل ام كلثوم عند الزهراء يا ناس البنيه ذليله خلاف امها اي والله البنيه دائما متقربه يم امها الله يكون بعونها تبقي لها والده اي والله والوالده صاحب مع وليداتها مع بناتها اي والله شي يقول الحسين اسمع يقول يما بنات جرايداتي ود عنك يما عدهن عزيزه ويحب لك يما عدين عزيزه ويحب لك يما تسوين العتب ويعاتبك يما كنا انتشارك قعدة الزاد يما والسفرة تحلى بالامتلولات يما والسفرة تحلى بالامتلولات يا دي الاولاد يا يما خلقهم زمان المال رداد يا يما الله من تشتاق لامك من تشتاق للاخت الطيبه قال والدت ما على دار الله شوف وليداتها اخر شو الحال شو الهمكام الله شو تقول انت وانت مشتاق لاختك اسمع وانت مشتاق لامك العزيزه بقلبك انا جينا ولقينا الباب مسدود راح البيت قالوا عيب موجود يا يما راح البيت قالوا عيب موجود ومول يا ناس مريود انا خذ الضيف مريود انا مرينا من عرض المباني يا اخويا محطة محلى وتلقاني
فراقك وحيد اليوم خلاني يما قاعد يا يما اليوم جيناك يما على بيتك دخلنا ما لقينا يا يما يا يما يا يما يا يما بعايد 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 بعد ما نجي ونقول يما اي والله يما مع الإيمان نجي ونقول يما يا يما الدنيا خلاف عينك والله ظلمة يا ابوي أنا أذكر قعدتك والسوالف ذيك شلون انساك مدروحين من بالي يما من بالي يا اخويا يظل رسمك ببالي وخيانه عميانه على الطيبين عيني يا ابويا والاخو عزيز والاخت معززه عند اخوها كالامه. اي والله خواتنا عزيزات يا ناس، كل هذا مدرسه بزينب روح الى الفداء. الزهراء لما بقبرها عينها على اولادها وعلى زينب، هاي الحاجه اللي اجتمعنا من اجلها، عينها على ولدها وعلى اخوتها على بنياتها. لكن شو تقول اسمع اخويا، هذا المنه خايفه تنتقي لكم اجل موت القدر يبعدنا عنكم. اخويا اجل موت القدر يبعدنا عنكم، مبرور ان المخاطر زعلتكم، مو قصد الله شاهد كنت احبكم. اخويا مو قصد الله شاهد كنت احبكم، بعدكم يا ترى تذكرون بخير، ترى جو التراب وبالي يبكم. والله ترى جو التراب وبالي يبكم، دفنتون ومشيت وداع وراكم صحت بس ما سمعتكم. والله وراكم صحت خويا بس ما سمعتكم. خويا تعالوا الليله وحشه لا تروحوا. يا خويا عزيزتي يا خويا تعالوا الليله وحشه لا تروحون وحق العشره ما شبعانه منكم يا ابن امي مو يا حق العشره ما شبعانه والله منكم. تقول ترى حبيكم هم جايه بيكم، ترى اشتاقيت والله اشتاقيت يا ابويا. والله ترى جو التراب وبالي يمكم. بعد والله واسالك الدعاء كل من ودعها عزيزه لا نسال والده. وياي ما احلى الوالده بالبيت وياي
بويا ملقاه على الوالدة من أجبل على ملقاه. خويا تبكي على مبكاي، خويا تبكي على مبكاي، لو شافتني ابكي تبكي على ما يبكاي. خويا ولاقيك انا ولاقيت هم ترجع يا خيتنا ولاقيك. خويا ما لاقى عليك، ما لاقى عليك والله المقبره ما لاقى عليك. ما لاقى عليك خويا، اي والله ما لاقى عليك يا خويا. خويا خليك نوميدي انا بعيوني لخليك. والله علينا يا ناس الخت والله حنين يا خويا. اي والله يا خويا يا خويا. خويا من ايدينا من ايدينا صدق رحت يا خويا من ايدينا. خويا علينا رجعي لي يا خويا ومر عليك. خويا اي والله بعد مو جايين علينا يا يمه مو جايين. يمه علينا يا يمه مو جايين. يمه انا مهضوم والعظمه كبيره راح العزيز المال غيره. يما العزيز المال غيره قل له وجه المناذير. لما زينب تفطر في دار الزهراء تجول في دار الزهراء تقعد على مصلى الزهراء شد كذا واسألك الدعاء كذا يما غالي يما غالي يما طولوا لقينا البيت خالي. يما تعالي يما تعالي تعالي صحنا يا يما يا الغالية تعالي. يما جينا اي جينا وعلى فراشك قعدنا يا يما. يما قعدنا وذكرناك يا عزنا وفخرنا يا يما خيمتنا وسندنا وبين البخيل. يما طلعنا بموتتك كل احنا عافين.
يما حابين نموت احنا بمثال شكور راضي. يما يا ريحة جيلتك يما، يا ريحة جيلتك تسوى العمر كله يا يما ومحلاه العطر من عندك يفوح يما اشتمل بعد لو لك نشتاق وانت قبال عين وين ما اروح يا يما وانت قبال عيني وين ما اروح. طلب الاخوه بحق الوالد وانا بخادم وممنون واقول بويا حز مكسور ظهر وجه الروح. احييك مكسور ظهر وجه الروح بويا وكل شي البيا مهدوم وتبنيت. يا ابويا وشير بدك ضايع بلياك يا خسرانك خسارة تهجم البيت. بويا يا خسرانك خسارة تهجم البيت. هلجم يا ابوي هلجم يا ابوي كل ما اشوف انعقاب. بويا وكل ما يمل درب شياب بويا لاقيت قبل كل ظن كان العوز بالمال دار العوز بويا ناس حسيت. اي والله بويا داري العوز بويا ناس يا ناس والله حزيت بويا حزين ومظلم وموحش نسلهم بويا نوم المقبرة يمكن حللهم. يا بويا نسوا احبابهم وديار اهلهم بويا باطل بعد يتم شملهم يا بويا. الله شايف لما تشتاق لابوك وتدخل البيت وتشوف الصورة معلقة على الحائط الله تذكر حنان الابوة تقول له بويا ظلت بصوركم تاس البيت بويا البيت يهل دمع الحزن لو بيها صديت بويا وعلى الايام الفاتن اشتاقت. بويا وعلي ليالنا الفاتن اشتاقت يا بويا لندق على السوا وياهم تمنيت حمياده على الطيبين عين. يا بويا برض النجف مريت بيهم يا بويا مسدود القبر بابا عليهم. بويا مسدود القبر بابا عليهم نسوا احبابهم ونهارها عليهم ولك بويا الله شايف لما تجلس بالليل وتذكر حنان الابو الله وانت ما رضيش طايح بحوز وسلك الدعاء. بويا بالليل مسينا وذكرناك رحنا في مكانك ما لقينا. بويا رحنا لمكانك بويا ما لقيناك حايا بويا تضيع عيناك مشتاق لك يا صاحبي يا بويا.